ومرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جينا لكم بغوسيت تاع البيتزا. هاد لا غوسيت اللي راهي اقتصاديه جدا، ما تكلفك حتى حاجه لانها ما فيهاش البيض. هاد لا غوسيت نحتاجو فيها الى 4 كيسان تاع فرينه، زوج مغارف تاع خميره العجين، مغرفه تاع سكر، نص ملعقه تاع ملح، وملعقه اختياريه تاع اللحظه تاع حليب لحظه، و3 ملاعق تاع زيت الزيتون. اول حاجه نبداو بالفارينه تاعنا. كما قلنا عندنا 4 كيسان تاع فرينه، نبداو نكيلو 4 كيسان تاعنا. يسخن ولا مش عارف. بعد ما درنا الفارينه 4 كيسان تاع الفارينه تاعنا، نضيفو الخميره تاعنا. قلنا 2 ملاعق كيما راكي تشوفي، 2 ملاعق هاهم. نزيدو معاهم مغرف السكر، نخلطو السكر مليح كي يتخلط مع الفارينه مع الخميره او ميم طون، لانه هو اللي يساعدها باش تطلع بالخط. نضيفو كذلك ملعقه الحليب تاعنا اللي قلنا نديروها اختياريه، اللي يحب يديرها، هذه تعطي لها نكهه بنينه في العجينه تاعنا. نضيفو الملح ونخلطو كذلك، وقلنا نزيدو 3 ملاعق من زيت الزيتون. واحدة 2 3، ونخلطو الخليط تاعنا. اللي عندها العجان تاعها البيتخان تستعمل البيتخان، اللي ما عندهاش تستعمل يدها. حنا نحطوه يدور يتخلط مليح في البيتخان تاعنا كما راكي تشوفي، ونبداو نضيفوا له الماء بشويه، ونتلاقاو بعد ما تكون العجينه واجده. بعد ما تعجنت لاباط تاعنا نحوها نسلكوها من البيتخان، ونوريها لكم كيفاش جات طريه. راكي تشوفي جات طريه، وتقدري تعجني بيدك بيان سور، العجينه هو باليد احسن. هذا باش نربحوا وقت درناها بالبيتخان. راكي تشوفي كيفاش جات، ها هي طريه فوالا كيما راكي تشوفي فيها. دوك الان نعاودو نرجعوها في البول تاعنا ونخلوها تريح وتخمر حتى تضاعف في الاخر تاعها، حتى تضاعف في الحجم كيما راكي تشوفي فيها. نخلوها على حسب حراره الغرفه، الا كانت حراره راهي تمتم تطلع وتمتم تضاعف في الحجم. الا كانت الحاله بارده ممكن تضرب لك ساعه باش تخمر. بطرف نغطوها بطرف ونخلوها تخمر. نجو دوكا لاصوص بعد ما حطينا العجينه تاعنا راهي تخمر. نجو لاصوص تاعنا اللي متكونه من طماطم فريش والحي رابيناها حبيبه الطماطيش، نديو لها مغرف تاع طماطيش تاع الباطا، سنينه الثوم، شويه ملح، عندي فلفل كحل، عندي شويه راس الحانوت، وهذه اللي عندي هذه زعتر مخلطه مع شويه زعتر مع شويه كلير، هادو اللي نديرهم انا. شويه اعشاب ملحيه نزيدها للبيتزا كنكهه. للتزيين نقول لكم قبل ما نبدا لاصوص تاعي، تحبي تزينيها بالفرماج والطماطيش ديرها فرماج رابي، تحبي ديريها بالطون، تحبي ديريها بالدجاج كيما حبيتي انت، تزيد بالزيتون كيما حبيتي. وحاجه وحده اليوم راني حنوري لك واحده اخرى اللي ما فيهاش اون صوص روج، نديروها غير بلا كريم فريش والفرماج، تجي بنينه بزاف وراكي حتجربيها وتشوفي كيفاش تجينا بنينه. بعد ما درنا الزيت دوك نديرو الطماطيش تاعنا، نخلوها تتقلى شويه، نربيو لها الثوم. وكما قلت لك تقدري، احنا اليوم راح نديرو وحده بالطون ووحده بالبولي، ونزيد نوري لك وحده تاع لا كريم فريش كما قلت لك في التقديم تاعنا. كما راكي تشوفي الطماطيش هاي في المقله، نزيدو لها مغرف تاع الطماطيش تاع السلطه، نربيو لها السنينات تاع الثوم تاعنا، نربيوهم ما تكتر. راني درت غير 3 سنينات تاع الثوم، ما حبيتش نكثر الثوم باش ريحه الثوم ما تغلبناش على الطماطيش، باش تبقى توجور الطماطيش ريحتها وبنتها فوالا. كاين الناس ما يستعملوش الطماطيش تاع الحب، راهم يشرو هذيك تاع العلب، ثاني تقدري تستعمليها الا حبيتي، الا ما كانتش عندك متوفره الطماطيش. الان نزيدو الملح، نديرو الملح تاعنا، نديرو شويه الملح تاعنا ما نكثروش بزاف فوالا. نديرو لي زيبيس، نديرو راس الحانوت تاعنا، شويه فلفل الكحل. انا توجور نستعمل في البيتزا تاعي لي زيبيس، كاين اللي ما يستعملوش لي زيبيس يديروا غير طماطيش ويعطيو لها شويه ثوم ويستعملوها. وهادو لي زيبيس اللي قلت لك
الاعشاب اللي درناهم ونخلي كيما راكي تشوفي راني نقلي في الطماطيش تاعي. وانتي في هذا الوقت تكوني درتي الفوغ تاعك يسخن، لان الفوغ تاعنا تاع البيتزا لازم يكون سخون بزاف. وراني راح نوريلك الطريقه باش البيتزا تاعك تجي كيما نشروها من برا. نوريك الطريقه تاعنا اللي نطيبوها. حطي الفوغ تاعك يسخن 180 درجه حتى لو طون يخمر لنا العجين ولاصوص تاعنا طيب، ونتلاقاو بعد في تحت في كيفيه التزيين تاعها. كيما راكي تشوفي عجينتي راهي ضعفت، خمرت ضعفت في الحجم تاعها. دوك الان نبداو نحبطوها، نخرجوا لها كاع الهواء تاعها ونشكلوا دي بول كويرات ونبداو نخدموا في البيتزا تاعنا ونزينوها. كيما راكي تشوفي العجينه تاعنا هنا حبطناها، انا خرجنا الهواء تاعها. هاك تشوفي حجم العجينه تاعنا، تقطعيها على حساب واش حبيتي بيه. الا كانت حبيتي الخبزه تاعك البيتزا تكون كبيره قطعي لابول تاعك تجي كبيره، الا كنتيش حبيتيها صغيره قطعيهم صغار. انا راني حنقطعها على أربعة أو أكثر باش ما تجيناش خشينة بزاف، باش تجينا الخبزة تاعنا مليحة. فوالا كيما راكي تشوفي نلموها كامل هكا نديروهم دي بول. فيلي هاي خرجت لي 5 خبزات تاع بيتزا، نخلوهم يريحوا لمدة 10 دقائق ومن بعد نبداو نحلو فيهم باش يجونا ساهلين ونبداو التزيين تاعهم. كيما راكي تشوفي راني حليتها، هاو السمك تاعها حليتها فوق بابي كويسون باش نقدر نرفدها ونحطها في الفوغ. التزيين تاعها نزينوها بالطماطم تاعها بلاصه هذه اللي نزينوها بالطون كيما راكي تشوفي. نديرو الطون تاعنا، نديرو شويه من الزيت تاعو لان الزيت تاع الطون تعطيك نكهه مليحه. كيما راكي تشوفي راني زينت الطون تاعي. نزيد الفرomاج كيما راكم تشوفوا. الزيتون نسيت باش نشريه ما درتش، بصح نتوما اختيار عليكم، تحبوا تزيدوا الزيتون زيتوا الزيتون، انا نسيت باش نشريه. والتزيين يا اخي كيما تحبي زيني كيما تحبي، الفرomاج كيما حبيتي ديري على حسابك. تحبي ديري الفلفل ديري، كاين بزاف يديروا فلفل معدنوس كله، تحبي ديريها غير بالطوماطيش والفرماج على حسابك انتي اختياري. والان دوك نحطوها في الفوغ تاعنا. راكي تشوفي ان نحطوه يطيب فوق لاكوش الاولى تاع الفوغ، نحطوها طيب ديريكتومون فوقها، ما ديروا لا سنيوه لا غرياج. هاي كي خرجنا الاولى من الفوغ، هاهي حبيت نوريها لكي تخرج ديريكتومون. هاني نقطع فيها، طابت لنا في مده اقل من 10 دقائق طابت. هاكي تشوفي فيا يعني نقطع فيها. فوالا هاكي تشوفي فيا كيفاش جاتني، هاهي طريه كيما اللي نشروها. فوالا هاهي طريه جات من التحت حمراء، هاهي محمره من التحت. والان نروحو نشوفو تاع لا كريم فريش. الان راني حندير تاع لا كريم فريش. فوالا كيما راكي تشوفي فرغوها نسووها بيان. هاهي لا كريم فريش اللي حبيتيها. انا نحب نستعمل هاد الماركه هادي، سي اون مارك هايله نخدم بها دائما. كيما شفتي في الاطباق تاعي اللي فات كاع خدمت بهذه لا مارك. سويها بيان ومن بعد نديروا لها من الفوق فلفل، نديروا لها الملح فلفل الكحل بيان سور، باسكو لا كريم فريش تاعنا تجي توجور مسوسه. هاهي كيما راكي تشوفي فيها نسويها بيان. شويه فلفل، درنا شويه ملح، نديروا شويه فلفل الكحل بيان سور، باسكو الفلفل الكحل يعطي نكهه مع لي برودوي ليتي مع والان ونزيد ندير لها من الفوق شويه بولي ونزينها بالفرomاج. بعد ما درت البولي تاعي راني نزينها بالفرomاج. ها هي اللي درتها بلا كريم فريش. ولو بلون بولي تاعي نسيت باش نقول لك بلي قليته ودرته، هو صبغت لا كريم فريش، زدت البولي تاعي المقلي، ان مورسو دو بلون بولي قليته ودرتو. راني زدت لها الفرomاج. دوك نحطوها كيما المره اللي فاتت، توجور ني غرياج ني سنيوه ني حتى حاجه، نحطوها ديريكتومون فوق لي فو تاعنا. فوالا كي تشوفي كيفاش نحطوها في الفوغ. ها هي ونخلوها طيب. ها هي كيما راكي تشوفي كيفاش خرجت لي تاع لا كريم فريش. هذه اللي ما يحبوش لاصوص طوماط يقدروا يديروها صوص كريم فريش بولي وفرomاج. هاكي تشوفي فيها كيفاش جات تنفخت، كيفاش جات طريه. دوك تشوفي كي نقطع الطرف، ها هي كي قطعتها كيفاش جات. ها هي انا جو بريفير هذه ما فيها حتى صوص. ها هم كيفاش جاوني الاثنين، هذه بلا بصوص طوماط، هذه صوص بلانش بلا كريم فريش وفرomاج وبولي، هذه بالطون. وها هم طريقه التقديم. تاكلوهم بالصحه ان شاء الله وجربوا. هاكي تشوفي كيفاش جاتني عجينتي، كيفاش جاتني طريه، كيفاش جاتني محمره من التحت. ها هو كي تشوفي كيفاش جات
فوالا جاتني طريه. وتنساش ابونيو عندي وديروا لي لي جيم واش هي طيبه، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه، ولا ماذا بيا تخلوا لي دي كومونتير على لي روسيت ديالي.